يا سلام، شوفوا هسه حاليا ايش راح نسوي. راح ناخذ ال balance اللي هو مليان الياف، بحيث كل هذا الاكل اللي شايفيه قدامكم راح اكله، ومع ذلك ما ياثر بيه. ليش؟ اولا هذا مكمل غذائي، وراح يسد لي الشهيه، وراح ينطيني كل الفيتامينات اللي انا محتاجتها والالياف. بس شوفوا لي، ماكو حرمان، ماكو رياضه، ماكو نظام غذائي، بعد شو تريدون احسن من هيك؟ ها، شوفوا هذا راح اشربه كلياته. يا سلام على السفره، راح اشربه كلياته وراح اكل قدامكم حتى تصدقون. بدي شغلة، بس شغلة، شغلة، بس شغلة، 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 بس شغلة، شغلة. صحة وهنا، صحة عاشت وهنا على ايدك رهوف حياتي، وهذا كله من صنع ايد رهوف. معزومه شلون عزيمه. شوفوا، رح تاكل هاي كبنية.